باهي يا جماعة، مرحبا بكم في الحصة هذيا. دونك بعد ما شفنا لو كوندونساتور، لي كاركتيرستيك دان كوندونساتور، شفنا لي فورمول الكل. نتعداو تويكا للديبول ار سي. دونك الديبول ار سي باش نفهموه لازم ديجا نبداو فاهمين لو كوندونساتور. دونك شمعناتها من الاول بالكل ان ديبول ار سي؟ دونك تو سامبلومون ان ديبول ار سي هي اسوسياسيون اون سيري نتاع حاجتين، نتاع ان كوندونساتور et un résisteur. Donc, un dipôle RC, c'est, dans le circuit interne, on va utiliser un résisteur en série avec un condensateur et l'ensemble sera alimenté par un générateur de tension de force électromotrice E. Bien sûr, on suppose toujours que le générateur est idéal. Je m'arrête un générateur idéal, sa résistance initiale elle est nulle. D'accord? Ben, باش نبداو بالليتود اكسبيريمونتال اللي باش نفهموا بها الفينومين هذايا قبل ما نتعداو لليزيكواسيون ديفيرونسيال والبارتي تيوريك معناها. دونك لهنا باش ناخذوا المونتاج التالي. شنو فيه المونتاج نتاعنا؟ دونك المونتاج نتاعنا باش يكون فيه ان جينيراتور دو تونسيون دو فورس électromotrice E كالعاده. Donc, هذه الفورس électromotrice E. باش يكون عندنا زاده ان كوندونساتور. دونك نحاول يكون واضح الشيما. دونك هذايا لو كوندونساتور دو كاباسيتي سي. دونك اون سيري مع الكوندونساتور باش نستعمل ان ريزيستور دو ريزيستانس ار. داكور. دونك لهنا نحط مثلا لو بوين بي والبوين ا هما لي دو بورن تاع الكوندونساتور، والبوين ا والبوين دي مثلا لهنا ولهنا هما لي دو بورن دو ريزيستور. دونك مع هذا الكل بيان سور لازمني ان انتربتور كا. فوالا دونك هذايا الانتربتور نتاعي كا. فوالا ولهنا عندي دو بوزيسيون، عندي بوزيسيون 1 وعندي بوزيسيون 2. داكور. فوالا باهي باش نجم لهنا نقيس لي طونسيون entre les bornes du résisteur et entre les bornes du dipôle RC معناتها l'association RC. donc RC dipôle RC معناتها ريزيستور وكوندونساتور موجودين en série في وسط un circuit électrique. donc نعاود نحب نقيس les tensions. Ok, نحب نقيس les tensions aux bornes du condensateur et en borne du dipôle RC. Donc, كي باش نقيس les tensions لازمني un oscilloscope à mémoire والا numérique. donc لهنا déjà نستعمل oscilloscope à mémoire ولا numérique وما نستعملش oscilloscope analogique. فما سبب تو نشوفوهم بعديكا كي نعملوا la représentation graphique de UC en fonction de T. donc خلونا بعد شويه السؤال هذايا. دونك لوسيلوسكوب لهنا كيفاش نبرانشيه بالضبط في وسط السيركوي؟ دونك لوسيلوسكوب كيما نعرفوا عنده اون ماس. اوكي. دونك الماس هذايا وين نحطوها الماس؟ دونك ناخذ لون اخر. دونك الماس لهنا باش نحطها في البوان بي هكايا. علاش؟ خاطر نحنا جينيرالمون كي نستعملوا ان اوسيلوسكوب كيفاش نقيسوها التونسيون مثلا او بورن دو كوندونساتور؟ هنا نحكي على التونسيون يو ا بي. التونسيون ديما تتقاس من الماس لبوان كيلكونك. دونك مثلا لهنا كي باش نقيس لا تونسيون او بورن دو كوندونساتور لازمني لوسيلوسكوب نحطو في البوان بي ونتعدى للفوا وين فما ا. دونك لهنا باش نحط فوا ا، فوا ولا نسميه فوا 2 كيف 1 2 مش مشكل فوا 2. دونك لوسيلوسكوب يقيس التونسيون من الماس للفوا. داكوردو. معناتها التونسيون هذايا من الماس للفوا هي تونسيون يو ا بي او بورن دو كوندونساتور اللي هي يو سي. باهي كيف كي نحب نقيس لا تونسيون au borne du dipôle RC معناتها في l'association résistor et condensateur لازمني لهنا نحط voie أخرى. voie 1
وفي الحالة هذيا باش نقيس التونسيون كالعادة من الماس B للفوا 1. دونك لهنا هذه الكل التونسيون UDB. UDB, c'est la tension au borne du dipôle RC. D'accord? Donc نشدوا أول حاجة إني كي باش نحب نقيس تونسيون لازم الماس معناتها نقيسها من الماس معناتها من البوان B حتى للفوا. Donc لهنا sur la voie 1 de l'oscilloscope, on lit la tension de la masse معناتها من البوان B au point D. Donc c'est la tension UDB au borne du dipôle RC, اللي هو association condensateur-résisteur. OK? Et sur la voie 2, l'oscilloscope, donc كي نستعمل l'oscilloscope نقراو la tension de la masse معناتها من البوان B حتى le point A معناتها la tension au borne du condensateur. Ben, la partie هذه هي réponse d'un dipôle RC à un échelon de tension. Ben, لهنا باش نبدا avec la première expérience. وفي l'expérience numéro 1 donc le commutateur K باش يكون en position 1. باش نشوفوا شنو باش يصير. Donc expérience 1. Donc le commutateur K est en position 1. معناتها لهنا باش نربط الكوميوتاتور K بالبوزيسيون الاولانيه هكا. دونك شنو باش يصير لهنا كي نربط وقت اللي الكوميوتاتور K يكون في البوزيسيون 1 الريزيستور ني بلو دون لو سيركوي. دونك باش يكون خارج اللعبه. دونك الريزيستور باش يخرج كومبليتمون من السيركوي. دونك في الحاله هذيا le circuit باش يولي formé من générateur de tension de force électromotrice E ومن condensateur de capacité C هكا. داكوردو. وبيان سور لهنا التونسيون E باش تكون égale à UDB. E égale à UDB. دونك في الحالة هذيا E est égal UDB. دونك كي نقول UDB معناتها UDB de T وبيان سور مادام الريزيستور تنحى دونك UDB باش يكون ايغال ا UC. واضح؟ معناتها التونسيون au borne du ريزيستور باش تكون ايغال ا E. باهي كي نعملوا l'expérience هذايا l'oscillogramme باش يخرج لنا الفيغور suivante. Donc on obtient l'oscillogramme de la figure suivante. L'oscilloscope باش يخرج لنا الفيغور باش تصوروها تويك. شنو باش نلقاو لهنا؟ باش نلقاو une relation entre UC et T. معناتها باش نلقاو l'évolution de la tension au borne du condensateur en fonction du temps. Donc باش ناخذ الطون لهنا en millisecondes وباش ناخذ لهنا لاكس ديزوردوني هو لاكس نتاع التونسيون. دونك زاد نجم نصور التونسيون au borne de E au borne du générateur معناتها E. دونك لهنا E bien sûr E عندها une tension constante خاطر الناس استعملنا générateur de tension. donc E elle est constante. voilà. donc هذه تمثل UDB de T اللي قلنا est égal à E. ok. والتونسيون au borne du condensateur باش يكون كيما هكا باش تكون حاجه كيما هذا. Donc, باش تخرج هنا من البوان 0 0. Donc la courbe elle est croissante. Donc l'évolution de UC en fonction du temps elle est croissante. Ou tout cela un certain temps انها تولي très proche de E. نجم نقولوا égal à E. très proche de E. عباره asymptote هذيك ولات asymptote horizontale.
D'accord? Ben, لهنا قبل ما سكرنا l'interrupteur K, la tension UAB de T, اللي هي la tension au bord du condensateur, كانت nulle, كانت égale à 0. Donc هذه الكورب UAB de T. هذه l'évolution de la tension au bord du condensateur en fonction du temps. Donc نعاود قبل ما نسكروا السيركوي نتاعنا، اوكي، التونسيون UAB de T اللي هي التونسيون au bord du condensateur était nulle، كانت تساوي صفر. اش معناتها؟ معناتها الكوندنساتور il est déchargé. وقت اللي سكرنا لو سيركوي في البوزيسيون بيان سور 1، لا تونسيون au bord du condensateur elle augmente كيما نلاحظوا، كانت من الاول صفر. Donc le condensateur il est déchargé. بعديك وقت اللي سكرنا l'interrupteur K في البوزيسيون 1، donc la tension au bord du condensateur elle augmente peu à peu بشويه بشويه قاعده تطلع progressivement jusqu'à devenir égale à E. وانا ما نحبش نقول ديما égale à E، elle est très très proche de E. اوكي؟ اش معناتها؟ معناتها UAB est égal à UC est égal à E. Donc لهنا في الفاز الاخرانيه le condensateur il se charge. وقت اللي UAB de T égale à E ولا très très proche de E، donc نقولوا que le condensateur se charge. Donc لهنا الفاز اللي صارت ولا الكورب ولا l'évolution تاع UAB de T en fonction du temps فيها deux étapes. Donc فما étape انه صارت une progression, une évolution، اوكي، صاعده بشويه بشويه progressivement، صارت بشويه بشويه peu à peu حتى وصلت نيفو معين، مثلا النيفو هذايا انها اليو ا بي دو تي خذت ثنيه الاو ولا تقريبا ايجال ا او. معناتها لهنا الكورب هذيا نجموا نقسموها لدو فاز. عندنا الفاز الاولانيه يتسمى ريجيم ترانزيتوار، ترانزيتوار بالعربيه انتقالي، معناتها التونسيون قاعده تنتقل من الديشارج بشويه بشويه قاعده تطلع حتى اللي وصلنا يو ا بي دو تي ايت ايغال ا او. وقتها نولوا نحكيو على ريجيم بيرمانون دي ام، معناتها يو ا بي دو تي ايت ايغال ا او بريسك، تري بريسك. داكوردو؟ دونك شنو نستنتجوا في الاخر بالكل؟ نستنتجوا انه la réponse d'un dipôle RC à un échelon de tension est la charge du condensateur. Donc في الرégime permanent صار la charge du condensateur. ملي كان الكوندنساتور déchargé، اوكي، UC est égal à 0، لهنا في الرégime permanent ولا الكوندنساتور مشارجي. Donc la réponse d'un dipôle RC à un échelon de tension et la charge du condensateur، mais le phénomène n'est pas instantané، معناتها مش فيسع تشارج الكوندنساتور. اوكي، لهنا نحكيو على الريجيم ترانزيتوار، تعدينا بنظام انتقالي حتى من بعديك في المرحله الثانيه ولينا في ريجيم بيرمانون. في الحاله هذيا الكوندنساتور نتاعنا تشارج. دونك الكونكلوزيون، la réponse d'un dipôle RC à un échelon de tension et la charge du condensateur. Et la charge du condensateur. Donc le phénomène اللي كنا نشوفوا فيه n'est pas instantané، ما تشارجيش فيسع الكوندنساتور، مش من الاول بالكل شارجه، اللي تعدى على المرحله نتاع الاولى، المرحله نتاع الريجيم ترانزيتوار حتى ولا يو سي ايغال ا او، وقتها صار الشارج نتاع الكوندنساتور. دونك لو فينومين ني با انستانتاني. D'accord? Donc c'est le régime transitoire. به هذه البارتي الاولى.
لهنا باش نرجع للسؤال اللي قلت لكم قبيليكا، علاش لهنا استعملنا ان اوسيلوسكوب ا ميموار والا اوسيلوسكوب ا ميموار ولا نوميريك، وعلاش ما استعملناش ان اوسيلوسكوب انالوجيك اللي نعرفوه ديجا من قبل. علاش؟ خاطر l'oscilloscope analogique il mesure soit une tension continue soit une tension périodique مثلا سينوزويدال، ولهنا في الكام تاعنا ما عندناش une tension سينوزويدال، على هذاك اوكي استعملنا ان اوسيلوسكوب نوميريك والا اتونسيون. واضحه؟ شنو اخر؟ والا ان ميموار معناتها سامحني، والا ان ميموار. به كملنا تويكا، صورنا الكورب دو يو ار en fonction du temps، UAB والا UC pardon en fonction du temps، UAB égale à UC. voilà عملنا interprétation graphique. اوكي قلنا فما دو ريجيم ترانزيتوار و ريجيم بيرمانون. تويكا يا جماعه، تويكا on veut tracer la courbe de la charge Q en fonction du temps. نحبوا نصوروا la courbe de l'évolution de la charge Q en fonction du temps. به نحن اش قلنا قبل؟ نحن قلنا وقت اللي الكوندنساتور شو شارج la charge Q du condensateur augmente. مو هكا ولا؟ دونك فما علاقه بين ال UAB وبين لا شارج دو كوندنساتور. ديجا العلاقه حتى ماتيماتيكمون شفناها. اش قلنا لهنا؟ قلنا وقتها كيو دو تي في الدرس اللي فات تاع الكوندنساتور est égal à la capacité du condensateur C معناتها fois UC de T. وقلنا لهنا انه فما une relation linéaire entre Q de T et UC de T. donc شو نقولوا لهنا؟ مادام Q de T est égal à une constante fois UC de T، نقولوا que Q de T et UC de T sont proportionnels متناسبين. donc Q de T et UC de T sont proportionnels متناسبين. اش معناتها دو فونكسيون يكونوا proportionnels؟ معناتها autrement dit ils évoluent de la même façon. ils évoluent de la même façon voilà de la même manière. donc لهنا comme la courbe UC de T اللي هي UAB de T elle est croissante، donc la courbe de Q de T باش تكون كيف croissante خاطر C c'est une constante qui est toujours positive. الكاباسيتي ما تنجمش تكون نيجاتيف elle est positive. d'accord؟ donc فما relation de proportionnalité بيناتهم. donc بما انه UC de T كورب طالعه كيما هكا l'évolution تاعها croissante، donc de même باش نلقاو الكورب de Q de T ونجمو حتى نصوروا الكورب de Q en fonction du temps. donc هذايا temps en millisecondes وهذايا l'axe نتاع الشارج Q en coulomb. donc كيف الكورب باش تخرج من البوان O وين الكوندنساتور est initialement déchargé، donc وباش تطلع بالطريقه هذيا et à un certain moment donc باش تكون est égal بطبيعه الحال مش الاو لهنا باش تكون égal للفالور هذيا. donc نحن اش قلنا Q égal à C fois UC. UC تاخذ الفالور ماكسيمال نتاعها pour U égal à E. اوكي donc الفالور ماكسيمال نتاع ال Q هي C fois E. donc pour Q égal à C fois E donc لهنا باش يولي عندي ان ريجيم بيرمانون. donc كيف لهنا عندي دو ريجيم كما كنت نقول. اوكي donc جوست لهنايا ناخذ اخر. donc عندي لهنا لو ريجيم ترانزيتوار ونحكيو لهنا على الريجيم بيرمانون كيف كيما في ليفوليسيون تاع UC de T كيما ليفوليسيون de Q de T. وبيان سور لي كورب هذوما قاعدين نشوفوا فيهم بطريقه اكسبيريمونتال، معناتها بعد ما عملنا تجربه
اوكي لكن في البارتي تيوريك وقت اللي باش نقراو لي زيكواسيون ديفيرونسييل باش نصوروهم بنفس الطريقه لكن افيك ان بو دو كالكول. باهي هذه هي لا بروميير اكسبيريونس. تويك باش نتعداو الدوزيام اكسبيريونس. في الدوزيام اكسبيريونس الكوميوتاتور كا باش نحطو في البوزيسيون 2. باهي باهي دونك اكسبيريونس 2 والا نشوفوا يا جماعه اغسر انا لهنا كي استعملت لوسيلوسكوب بالطريقه هذيا الماس حطيتها في البوان بي لو بوان ا حطيتها مع البوان دي دونك لهنا نجم نقيس طونسيون هذه الكل او بورن دو ديبول ار سي معناتها يو دي بي دو تي وفي والفوا 2 حطيته مع البوان ا باش نجم نقيس الطونسيون من الماس للفوا 2 معناتها الطونسيون يو ا بي معناتها او بورن دو كوندونساتور. باهي تويكا مثلا كي نحب si je veux visualiser simultanément في نفس الوقت les deux tensions au borne du résisteur et au borne du condensateur. راح نعاود لهنا si on veut visualiser simultanément en même temps les tensions au borne du résisteur et au borne du condensateur. حسب راينا الماس نتاع لوسيلوسكوب وين نجمو نحطوه؟ بطبيعه ما نجمش نخليه لهنا خاطر انا لهنا كي باش نحسب التونسيون او بورن دو ريزيستور معناتها نحب نحسب يو دي ا دو تي يو دي ا دو تي لازم الماس تكون في الا ما لازمش تكون في البي خاطر كيما قلت التونسيون نحسبوها من الماس للفوا دونك نعاود كي باش نحسب يو دي ا دو تي معناتها الماس لازم تكون في الا. واضح؟ باهي دونك لهنا كي باش نحسب يو ار دو تي كي باش نحسب يو ار دو تي التونسيون او بورن دو ريزيستور لازم الماس نولي نحطها في البوان ا معناتها اللي هو لو بوان كومان بين الريزيستور والكوندونساتور. داكوردو؟ باهي كيفاش تولي الحكايه لهنا بالضبط؟ دونك لهنا خلينا نكتب جمله قبل. دونك اون فو فيزواليزي simultanément في نفس الوقت معناها les tensions au bord du condensateur et au bord du résisteur. باهي خلينا نعاود نصور الفيغور فيت في لكن من غير لهنا الانتيروبتور وكل شيء دونك نصور جوست معناتها الشيما. باهي دونك لهنا قلنا عندي جينيراتور دو طونسيون نتاعي باهي لهنا عندي البوان بي لهنا عندي الكوندونساتور لهنا le point A c'est le point commun بين الكوندونساتور والريزيستور معناتها لهنا باش نحط الريزيستور R نتاعي ولهنا عندي le point D. من غير ما نصور الانتيروبتور وكل شيء هذايا السيركوي نتاعي. داكوردو دونك لهنا نحب نفيزيواليزي نغزر في نفس الوقت لو طونسيون يو سي و يو ار معناتها يو ا بي اي يو دي ا الزوز. دونك لهنا كيما قلنا نعاود الماس نتاع اللوسيلوسكوب نحطوها في البوان اوكي تيل كو لا طونسيون من البوان هذيك وين فما الماس للفوا نقيس طونسيون الاولى معناتها كيما قلنا لهنا الماس تاع لوسيلوسكوب في الاكسبيريونس 2 لازم نحطها في الا باش تولي لهنا الماس. واضح؟ معناتها من الماس معناتها من البوان ا للفوا 2 هذايا فوا 2 وين فما البوان دي
نجم نقيس لا تونسيون au borne du résisteur اللي هي UDA de T اللي هي UR de T. ومن بعديك من الماس للفوا 1 الفوا 1 باش نحطو في البوان بي نجم نقيس لا تونسيون من الماس A للبوان B معناتها التونسيون au bord du condensateur. لكن التونسيون au bord du condensateur مش باش تكون الفلاش نتاعها هكا. نعاود قلنا نقيسو التونسيون من الماس للفوا كي نستعمل الطريقة هذيا الميثود هذيا تولي التونسيون مقلوبة بالعكس لكن أنا نحبها في السونس من اللوطة للفوق. أنا نحب التونسيون هذيا UAB معناتها UR UC. دونك لهنا شنو اللي نعمل؟ لهنا نولي بعبارة أخرى الماس هذه تسمى ماس فلوتونت قبل خاطر مش موجودة في البلاصة الصحيحة نتاعها موجودة لهنا تسمى ماس فلوتونت معناتها مش موجودة في البلاصة الصحيحة نتاعها. داكوردو؟ دونك لهنا اش نعمل بالضبط؟ لهنا باش نستعمل بوتون موجود في اللوسيلوسكوب اسمه انفيرسيون بوتون اسمه انفيرسيون كي تكليك عليه التونسيون هذيا تتقلب وتعطيك الفالور نتاعها صحيحه. واضح؟ نعاود نفسر شويه. دونك نحن قلنا نقيسوا التونسيون ديما من الماس حتى الفوا. دونك كي نقيس التونسيون من الماس معناتها من البوان A للفوا 2 معناتها للبوان دي باش نلقى التونسيون UDA. دونك هذايا معناتها نقيسوها بالصحيح UDA اللي هي au borne du résisteur. من بعديك كي نحط الماس ولا كي باش نحسب التونسيون من الماس معناتها من البوان A للفوا 1 معناتها للبوان B باش نلقى UBA مش UAB. لكن انا نحب UAB في السونس هذايا معناتها نفس السونس مع UR. دونك وقتها في اللوسيلوسكوب فما بوتون انفيرسيون كي تكليك عليه دونك يعطيك الفالور الصحيحه نتاع التونسيون في السونس اللي حشنا بيه في السونس هذايا معناتها UAB مش UBA. اتفقنا؟ باهي. المفيد كي استعملنا كي حطينا اللوسيلوسكوب في البوان كومان بين لو دي دي بول نتاعنا لقينا UDA اللي هي UR ولقينا UAB اللي هي UC. دونك في l'expérience on obtient l'oscillogramme suivant. De la figure suivante. باهي هنا قسنا حاجتين قسنا UC en fonction du T وقسنا زاد UR en fonction du T. طبيعة الكور بتاع الUC مش باش تبدل شفناها قبيليك. دونك باش نصور لي دو كورب في نفس الغوبير. دونك هذايا الطون en مليسكوند وهذايا لا تونسيون en فولت. باهي دونك هذه الفالور نتاع الاو. دونك هذايا لوريجين او. دونك يو ار باش تكون يو سي باش تكون كيما هكا كيما صورناها قبيله. اوكي دونك هذايا لا كورب دو يو سي والا يو ا بي دو تي. باغ كونطخ لا كورب نتاع يو ار باش تكون هكايا باش نلقاوها ديكرواسونت معناتها عكس الكورب نتاع يو سي باش نلقاوها هكايا. دونك واضح؟ دونك باش نلقاوها بالطريقه هذه. دونك لهنا اش معناتها وقت اللي الكوندونساتور اي ديشارجي معناتها وقت اللي دونك هذه قبل يو ار اللي هي يو دي ا. دونك كي نحبوا نعملوا انتربريتاسيون صغيره نتاع لي دو كورب سيمولتانيمون كيفاش il évolue en même temps en fonction de t. دونك وقت اللي الكوندونساتور يبدا ديشارجي معناتها وقت اللي يو سي est égal à 0 يو سي الكورب الكحله اوكي égal à 0 في الحاله هذه يو ار est égal à e كيما قاعدين نشوفوا. et au cours de temps le condensateur
Donc, au cours de temps, le condensateur est en train de se charger. Donc, وقت اللي الكوندنساتور قاعد يتشارجا بشويه شنو باش تصير لهنا الريزيستانس تاع الريزيستور elle va diminuer قاعده تهبط بشويه حتى elle s'annule حتى تولي ايجال ا زيرو تقرب للزيرو هي في الاصل مش ايجال ا زيرو معناتها في الواقع ما تنجمش تكون ايجال ا زيرو لكن تقرب برشا للزيرو معناتها باش تكون في الاوردر نتاع 0.00 حاجه تقرب برشا للزيرو معناتها الليميت نتاعها elle tend vers 0 داكوردو دونك وقتاش لهنا UR elle tend vers 0 وقت اللي UC est égal ولا il tend vers E وقت اللي الكوندنساتور se charge totalement واضح؟ دونك الكورب نتاع UC والكورب نتاع UR en fonction de temps عكس بعضها واضح ولا؟ باهي مادام سو كيما شفنا قبيله وقت اللي شفنا لي فارياسيون نتاع UC en fonction du temps من بعديك عملنا ديديكسيون اوكي وشفنا لي فارياسيون تاع Q en fonction du temps خاطر فما بروبورسيوناليتي بين اليو سي والشارج Q تويكا كيف مادام شفنا ليفوليسيون دو يو ار en fonction du temps دونك نجم نشوفوا ليفوليسيون نتاع l'intensité du courant I en fonction du temps لهنا كيف فما اون ريلاسيون دو بروبورسيوناليتي بين يو ار et I علاش خاطر دابخي لا لوا دوم اللي نعرفوها من الدوزيام اني سكوندير UR de T هي la résistance R fois I de T. R bien sûr, c'est un réel qui est strictement positif. Donc, لهنا شنو نقولوا؟ لهنا نقولوا que UR de T et I de T كيما UC وال Q de T بالضبط sont proportionnels متناسبين. Donc, ils sont proportionnels. Ou le coefficient est positif. Donc, il évolue de la même manière. معناتها puisque la courbe de UR en fonction du temps elle est décroissante, donc il sera de même pour la courbe de I de T en fonction du temps. Donc, باش نلقاو كورب كيما هكا مازلنا في البارتي اكسبيريمونتال. دونك لهنا او لهنا الطون en ملي ولهنا الاي en امبير ولا ملي امبير الفينومين رابيد دونك باش تكون en ملي امبير. دونك لهنا الكورب نتاع الاي باش تخرج من البوان هذايا تو نشوفوها شناهي باش تكون ديكرواسونت تهبط اوكي حتى elle s'annule voilà presque elle s'annule. حاجه اخرى لهنا ما ذكرناهاش قبيليكا كيف لهنا فما دو مود فما ريجيم ترانزيتوار وفما ريجيم بيرمانون وين U A B تكون presque égale à E. donc هذا ريجيم ترانزيتوار ولهنا عندي ريجيم permanent. Il sera de même pour la courbe de I de T. Donc, l'année a un régime transitoire. Ou l'année, elle s'annule, nous allons à régime permanent. Pour tous les courbes déjà. Ben, la valeur est donc, bima annu UR égale à R fois I, donc I égale à UR sur grand R. Or, UR لهنا عندها un maximum في E, donc باش نلقوا E sur R اللي هي I0 la valeur initiale de l'intensité du courant. D'accord? Donc, لهنا كي نحبوا فيسا نعملوا une interprétation de cette courbe. Donc, لهنا كيما نلاحظوا au cours de la charge du condensateur, ok? Donc, un courant d'intensité positive s'établit dans le circuit. بطبيعة الحال الكورون donc ديما السين نتاعو strictement positif.
Donc, lorsque le condensateur se charge, bah, fait le phase ou elle fait le régime permanent, donc l'intensité, elle devient nulle. Voilà. B. شنو آخر عندنا donc من بعديك فوالا دونك هذا هو اللي عندنا قاعد نشوف في ديغو ما فماش حاجه معناتها ما ذكرتهاش دونك في البارتي اكسبيريمونتال دونك جينيرالمون هذا هو دونك عملنا لا كورب دو UC en fonction du temps عملنا الكورب دو UR en fonction du temps شفناهم simultanément شي يعطونا et on a déduit à partir de l'évolution de UC en fonction du temps l'évolution de Q en fonction du temps et à partir de l'évolution de ER en fonction du temps, on a déduit l'évolution de l'intensité I en fonction du temps. Donc, فما proportionnalité بين منشيرة UC et Q ومنشيرة أخرى بين UR et I. Donc, نتعداو تويكا للبارتي تhéorique. للبارتي théorique باش نشوفوا les équations différentielles. Donc, partie théorique. يمكن برشا فيكم يفهموا البارتي تيوريك لكن عندهم مشاكل في البارتي اكسبيريمونتال هي بارتي مهمه برشا حتى في لي زيكزارسيس راهو تلقاو دي كيسيون دو كور برشا في الفيزيك الكل راهو تاع عام كامل. دونك بارتي ولا étude théorique كيف دونك étude خير étude théorique. Donc, في l'étude théorique لهنا باش نشوفوا كيفاش نطلعوا les équations différentielles هما فما 4 types نتاع des équations différentielles عندنا les équations différentielles en fonction de UC de T فما les équations différentielles en fonction de Q de T donc déjà فما علاقة بيناتهم من شيرة أخرى les équations فما équations différentielles en fonction de UR de T et en fonction de I de T donc UR و I فما بالطبيعة علاقة كبيرة بيناتهم وبالطبيعة chaque équation différentielle كي باش نطلعوها باش نطلعوا les solutions ولا la solution نتاعها ولهنا باش نعطيكم tous les cas possibles نتاع الوضعيات اللي نجموا يجيونا في les exercices donc تركزوا مليح في البارتي هذايا خاطر les questions يتعاودوا ديما de la même façon. باهي donc باش نبداو petit 1 l'équation différentielle en fonction de UC de T. UC de T نقصد بها التنسيون au borne du condensateur. زاد كيف كل solution باش نعملوا لها sa représentation graphique bien sûr. D'accord. Ben, je معناتها قبل كل شيء une équation différentielle. Une équation différentielle هي équation تربط une fonction بسا dérivée. معناتها في équation واحدة باش تلقى fonction مثلا UC de T وباش تلقى الديريفي نتاعها معناتها DUC sur DT. D'accord. Ben, باش نرجع تويكا للمونتاج initial نتاعي. دونك الخدمة الكل معناتها باش تخدم بالمونتاج هذايا. دونك المونتاج اللي فيه دونك نعاود نصوروا مثال شخير دونك عندي لهنا ان جينيراتور دو تونسيون دو فورس électromotrice E d'accord donc عندي un condensateur de capacité C عندي un résisteur de résistance R voilà هذا البرانشمون تاعي به دونك لهنا نحط مثلا لي بورن نتاع الكوندنساتور مثلا نحط لهنا ب نختار نفس التسميه اللي استعملناها من قبيله ولهنا ا و بورن دو ريزيستور باش نحط لهنا ا ولهنا مثلا دي واضح به بيان سور لهنا الجينيراتور نتاعي البورن بلوس نتاعو لنا البورن موان لنا دونك فما كورون كي فا سيركولي من السونس بوزيتيف للسونس نيجاتيف عكس الكورون فما لي زيليكترون بيان سور حكينا عليهم داكوردو دونك لي زيليكترون باش يخرجوا من لارماتور ا اي il dirige vers l'armature B دونك باش يتعدى بعديك ان كورون في السونس هذايا دونك l'armature اللي ترسوا الكورون elle va se charger positivement l'autre elle va se charger négativement بالطبيعه مانيش نرجعوا لهذا الكل حاجتنا توا
بالpartie théorique. به لهنا ديما في البارتي تيوريك باش نطلعوا دي ايكواسيون ديفيرونسيال نستعملوا لا لوا دو ماي. D'accord. Donc, loi de maille, je trouve dans un sens arbitraire choisi, la somme algébrique des tensions dans une maille, elle est nulle. Somme algébrique, معناتها somme algébrique des tensions, معناتها positif ou négatif, نقصد به. Donc, l'année, on va choisir une maille. Donc, باش نخدم في الماي هذايا باش نختار السونس هذايا. Donc, on applique la loi des mailles. Donc, هذه الكل تتسمى une maille, d'accord. maille باش نطبق السونس هذايا. دونك سي ان سونس اربيترير انا اخترته. دونك نستعمل اللوا دي ماي. شو تقول قلنا اللوا دي ماي؟ دونك لا سوم الجبريك دون اون ماي في الماي هذيك نتاع لي طونسيون اي لي نول. معناتها الطونسيون الاولى نصورها لهنا. الطونسيون الاولى عندي الطونسيون او بورن دو كوندونساتور اللي هي يو ار دو يو سي دو تي. التونسيون الثانية au borne du résisteur اللي هي UR de T. وعندي التونسيون E au borne du générateur. وكيما نشوفوا لهنا كي نستعمل السونس هذايا اربيترير اللي اخترته. اوكي دونك UC و UR موجودين في السونس مع السونس اللي بالاخضر، لكن ال E موجود في السونس كونترير. دونك لا سوم الجبريك دي تونسيون donc UC في السونس بوزيتيف كيما السونس اللي اخترته واضح بلس UR كيف في السونس بوزيتيف وال E موجود في السونس نيجاتيف من السونس اربيترير اللي اخترته. دونك تولي موان E ايكال زيرو. باغ اكزومبل كي تختار السونس انفيرس السونس هذايا تحط فلاش لهنا اوكي باش تولي E. دونك نمشي في السونس اللي اخترته السونس الاولاني هذا معناتها السونس اللي عملته توا هذا او والهذوما زوج نلقاهم في السونس كونترير مع السونس اللي اخترته. دونك او موان يو ار موان يو سي ايكال زيرو. اوكي وفي الحالات الكل راهي كيف معناتها كي نكتب يو سي بلس يو ار موان او ايكال زيرو واش معناها؟ معناتها يو سي بلس يو ار ايكال او. وكي نكتب او موان يو ار موان يو سي ايكال زيرو معناتها E égale à UR plus UC. Donc c'est la même chose. D'accord. باهي لهنا تويكا طبقت لا لوا دي ماي في الماي اللي اخترتها وبالسونس اربيترير اللي اخترته. تويكا نحب نطلع ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو UC دو تي. وقلنا انه ايكواسيون ديفيرونسيال هي ايكواسيون تربط اون فونكسيون بالديريفي نتاعها. معناتها تربط UC بالدي يو سي سور دي تي اللي هي الديريفي نتاع اليو سي. دونك لهنا اليو سي هذايا نورمالمون حاجتي بها مو هكا ولا خاطر انا حاجتي بغولاسيون اون فونكسيون دو يو سي. دونك اليو سي هذيا مانيش نمسها واليو ار باش نحاول نكتبها اون فونكسيون دو يو سي وبالضبط اون فونكسيون دو لا ديريفي دو يو سي اون فونكسيون دو طون. دونك كيفاش من يو ار نلقى يو سي؟ معناتها شنو هي العلاقه بين يو ار و يو سي؟ دونك نحنا شنو نعرفوا؟ نحنا نعرفوا يو ار دابخي لا لوا دوم يو ار est égal à r fois i هكا ولا؟ باهي والاي شنيا؟ الاي شقلنا على الاي هي دي كيو سور دي تي. صحيح ولا؟ باهي الكيو شنيا الكيو تذكروها ولا؟ ايكال سي فوا يو سي الشارج نتاع الكوندونساتور اللي قريناه في الدرس تاع الكوندونساتور. الكيو هي سي فوا يو سي معناتها الاي ايكال دي سور دي تي ونعوض الكيو بالسي فوا يو سي. هذه هي الاي. ريت تقريبا اون اكسبريمي يو ار اون فونكسيون دو يو سي. هذا ايش حاجتنا؟ باهي كي باش نعمل الديريفي تويك السي سي اون كونستانت. دونك ديما الديريفي نتاع كونستانت فوا فونكسيون كونستانت تخرج لبرا تقعد دي يو سي سور دي تي. دونك هذه هي اي. دونك كي نرجع للغولاسيون الاولانيه نخلي يو سي في بلاصتها خاطر حاجتي بالايكواسيون فونكسيون دو يو سي
plus UR باش نعوضها ب C fois DUC sur DT. قبل بالله لهنا سامحني عملت اون بتيت فوت، مش فوت، هي مازلت ما كملتش نورمالمون هذايا، خاطر هنا طلعت الاي، دونك انا حاجتي باليو ار باش نعوضها. دونك قلنا يو ار ايكالا ار فوا اي، حاجتي باليو ار اون فونكسيون دو سي مش اي. دونك يو ار ايكالا ار فوا اي، دونك نضرب الار في هذا الكل في الاي، دونك تولي ار فوا سي فوا دي يو سي سور دي تي. دونك كي نرجع للبروميير ريلاسيون، دونك اليو سي تقعد في بلاصتها بلس يو ار اللي هي ار فوا سي فوا دي يو سي سور دي تي est égal à E. Donc, هذه l'équation différentielle qui relie DUC et UC en fonction de UC. لكن أنا ديما في les équations différentielles ماذا بيا الديريفي تبدا نوتر. اش معناتها نوتر؟ معناتها قبلها الكونستانت اللي قبلها يكون 1. على هذاك لهنا je vais simplifier toute l'équation par R fois C. Donc باش نقسم l'équation الكل par R fois C. دونك نجيب هذايا قبل، دونك كي نقسم هذايا باغ ار فوا سي باش تقعد دي يو سي سور دي تي بلس نقسم يو سي سور ار باغ ار فوا سي، دونك باش تولي 1 سور ار فوا سي فوا يو سي، و الاو نقسمها على الار فوا سي. فوالا هذايا خير من الاولى. باهي ساعات يطلب مني باش نطلع l'équation différentielle en fonction de UC de T en fonction de taux. شنو هو التو؟ التو هي c'est une constante du temps. تو نشوفوها من بعديك. دونك لهنا باش نبوزي تو هي RC، نحن نقراو في الديبول RC. التو هي R فوا C. دونك التو تتسمى constante du temps. تو نبينوها من بعديك علاش لو غراندور نتاعها، ولا c'est une grandeur qui caractérise الوقت constante du temps. داكور؟ معناتها التو لهنا هي كونستانت تحكم على الفينومين دو شارج قداش يدوم بالضبط. داكوردو؟ دونك هي غراندور كارactéristique du dipôle RC qui renseigne sur la rapidité de la charge والا la décharge du condensateur. واضح؟ معناتها وقت اللي تو تنقص elle diminue le phénomène de la charge ou de la décharge يولي de plus en plus rapide، يولي يزرب شويه بشويه. باهي تو نرجعوا لها تو في وقتها بعد ما نكملوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال. المفيد كي نعوض التو، كي نبوزي تو ايكال ار فوا سي، دونك ليكواسيون تاعي باش تولي دي يو سي سور دي تي بلس 1 سور تو فوا يو سي est égal à E sur tout. اوكي كيما قلنا هذايا نخدموها وقت اللي يقول لي، وقت اللي في كيستيون في اكزرسيس يطلب مني ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو سي دو تي اون فونكسيون دو تو، سينون نجم نخليها راهو هكاك. دونك انت والاكزرسيس لهنا شنو باش يطلب منك؟ فوالا دونك هذايا سي ليكواسيون ديفيرونسيال en fonction de UC de T avec second membre. هذا second membre اللي بعد l'égal. لهنا عندي dérivé، لهنا عندي fonction ولهنا second membre avec second membre non nul اللي هو E sur tout. Voilà. Donc هذه الفورمول نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو سي دو تي. معناتها الفورمول هذه لازمك تكون عارفها، لازمك تعرفها ولازمك تعرف كيفاش دخلت لها، خاطر في لي زيكزارسيس معناتها لازمك تعمل لا ديمونستراسيون راه مش تحطها طول. اتفقنا؟ باهي تويكا باش نشوفوا لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون. معناتها شنيا الفونكسيون يو سي de t اللي كي نعوضها في l'équation هذه نلقى l'équation vérifiée. Donc solution de cette équation. نقصد بها l'équation هذه.
باهي لهنا فما 3 ميثود نحنا والاكزرسيس باش نشوفوهم 3 3 ميثود والا 2 ميثود هذيك في الكو في ليكواسيون ديفرونسيال اون فونكسيون دو كو فما 3 ميثود فما 2 ميثود باش نشوفوهم الزوز باهي باش نبدا افيك لا بروميير ميثود تنقول لك من بعديك وقتاش تستعمل ميثود 1 وقتاش تستعمل ميثود 2 في الاكزرسيس باهي قبل ما نبدا بالميثود 1 باش نعطيك اون فورمول جينيرال تحطها ديما في مخك وتخدم بها ديما في لي زيكواسيون ديفيرونسيال دونك نحنا جينيرالمون ديما باش تكون عندنا كورب كيما هكا دونك مثلا x en fonction du temps باش تكون كيما هكا معناتها كرواسونت والا ديكرواسونت هذوما زوج حالات ما تهمش منين تخرج مفيد تكون ديكرواسونت باهي كي تبدا عندك ايفوليسيون كرواسونت en fonction du temps معناتها ليكواسيون ديفيرونسيال ديما باش نلقاها مكتوبه sous la forme dx sur dt plus une constante a fois x est égale à b. Le b هو second membre و le b différent de 0 كيما هذا ريتها دونك الاكس لهنا هي uc دونك لقينا dx sur dt plus une constante a اللي هي 1 sur 2 fois x اللي هي uc est égale à une constante b non nulle. C'est une équation différentielle en fonction de x لهنا avec second membre non nul b. والا كي تبدا ديكرواسونت باش تلقاها باش تلقى second membre nul معناتها باش تلقى نفس ليكواسيون لكن البي باش تولي ايغال 0 باش تولي عندي حاجه كيما هكا dx sur dt plus a fois x égale à 0 هذا الفرق. باهي التيب الاول نتاع لي زيكواسيون ديفيرونسيال السوليسيون نتاعهم يتكتبوا sous la forme x de t est égal à a fois exponentielle moins alpha t plus b. والتيب الثاني نتاع لي زيكواسيون ديفيرونسيال لي سوليسيون نتاعهم ils s'écrivent généralement sous la forme x de t est égal à a fois exponentielle moins alpha t من غير ال b. اتفقنا؟ Donc, le A ou le B ou l'alpha sont trois réels, sont des constantes. Donc, deux formules généraux pour les équations différentielles ou les solutions internes. لازم نحطوهم ديما قدامنا. باهي. تويكا نرجع للميثود الأولى نتاعي. Donc, l'équation نتاعي عندها un second membre non nul. Donc, موجودين في الكا هذايا معناتها السوليسيون جينيرال نتاع l'équation نتاعنا باش تكتب sous la forme A fois exponentielle moins alpha t plus b. هذايا متأكدين منه. واضح؟ Donc, لهنا la solution de l'équation نتاعنا de l'équation différentielle نتاعنا اللي هي duc sur dt تعاود نكتبها plus 1 sur 2 fois uc égale donc e sur 2 d'accord s'écrit sous la forme uc de t كما قلنا تويكا نعاود a fois exponentiellement alpha t plus b. اولا خاطر في البارتي expérimentale لقينا uc en fonction du temps c'est une courbe croissante. اثنين خاطر l'équation différentielle عندها un second membre non nul. Donc a fois exponentielle moins alpha t plus b. Bien sûr, avec A, B et T et alpha pardon sont trois réels. B. هذه نسميها الريلاسيون هذيا. دونك هذيا الريلاسيون جينيرال. تويكا نحنا مطالبين ان نطلعوا الA، نطلعوا الB ونطلعوا الالفا باش نلقاو لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال en fonction de UC de T. كيفاش نطلعوا الA والB
والالفا الخدمه تتخدم ديما de la même façon. Donc AT égale à 0 معناتها initialement وقت اللي الكوندنساتور il est déchargé. Donc UC de 0 est égal à 0 bien sûr خاطر الكوندنساتور déchargé. Donc UC égale à 0. Ben, اش معناتها UC égale à 0 pour T égale à 0. Donc نرجع للUC de T ونعوض T بالزيرو. كي نعوض T بالزيرو باش نلقى A fois exponentielle moins alpha fois 0 معناتها exponentielle 0 plus B égale à 0. Or exponentielle 0 ديما égale à 1. Donc exponentielle 0 égale à 1. Donc نلقاو A plus B égale à 0. Alors نلقاو B égale à moins 1. Donc لقينا relation بين ال B وال A. نرجع تويكا للريلاسيون 1 ونعوض ال B بالموان 1. Donc باش نلقى UC de T est égal à fois exponentielle moins alpha t moins A. Donc, je vais A en facteur. Donc, UC de T est égal à A facteur exponentielle moins alpha t moins 1. وصلنا لهنا. Donc, تخلصنا من البي. سي بون نحات البي فلنا. ولت عندي A وعندي ألفا لازمني نطلعهم. به. كيفاش باش نطلعهم لهنا؟ باش نطلعهم لازمني نرجع لليكواسيون ديفيرونسيال نتاعي. نحن يو سي دو تي هذيا هي سوليسيون دو سيت ايكواسيون. اش معناتها؟ معناتها يو سي دو تي هذه ال فيريفي سيت ايكواسيون. معناتها كي نعوضوا اليو سي دو تي بال هذه ولا هذه خاطرهم ايغو تويك. كي نعوض اليو سي دو تي بال ا فوا اكسبونونسيال موان الفا تي موان 1 لهنا نلقى ليكواسيون فيريفي. دونك نحسبوا دي يو سي سور دي تي. DUC sur DT. معناتها on va dériver UC de T en fonction de T. Donc l'UC de T هي A fois exponentielle moins alpha T moins 1. ده لهنا ال A c'est une constante. نحن نعرفوا في الديريفي ديما كي تعود عندي constante نضربها في فونكسيون الكونستانت تخرج لبرا. Donc, le constante A, باش تخرج لبرا باش تقعد A fois D sur dt exponentielle moins alpha t moins 1. باهي لهنا فما فورمول ديما نخدموا بها في لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي هي ديريفي بارابور ل t نتاع exponentielle moins alpha t. سهله برشا هذيك كيفاش نحسبوها؟ ريت اللي مضروب في التي اللي هي موان الفا نخرجوها لبرا ونخليو اكسبونونسيال موان الفا تي. دونك نلقاو موان الفا فوا اكسبونونسيال موان الفا تي. داكوردو هي جينيرالمون فما فورمول نتاع ديريفي في لي فونكسيون اكسبونونسيال اما مالوغوزمون باش تقراو في اخر العام في المات. دونك الديريفي نتاع اكسبونونسيال او نعملو ديريفي دو او dérivé نتاع moins alpha t en fonction de t هي moins alpha fois exponentielle u fois نفسها. اتفقنا؟ دونك باش نلقاو دونك ال a ديجا خرجت لبرا كونستانت. دونك الديريفي نتاع السوم هي السوم دي ديريفي نعرفوها. دونك الديريفي نتاع exponentielle moins alpha t نلقاو moins alpha exponentielle moins alpha t والديريفي نتاع الموان 1 0 خاطرها كونستانت. Donc finalement, نلقاو moins alpha fois A fois exponentielle moins alpha t. Donc هذه هي DUC sur DT. ب نرجعوا تويكا للإيكواسيون ديفيرونسيال وكيما قلنا لازم UC elle vérifie cette équation. Donc on a نرجع نكتبها l'équation. Donc DUC sur DT plus 1 sur tout fois UC est égal à E sur tout. اش معناها؟ دونك نعوض DUC sur DT بهذه. دونك moins alpha fois A fois exponentielle moins alpha t plus 1 sur tout fois UC. UC اللي قلنا هي A fois exponentielle moins alpha t moins 1
est égal à E sur tout. D'accord? Donc là, بعديك لازمنا نعملوا une identification. باهي ننظمها قبل ترى. Donc باش نلقى moins alpha fois A fois exponentielle moins alpha t plus نعمل développement لهنا donc A sur tout exponentielle moins alpha t بعديك عندي moins A sur tout 1 sur tout fois A معناتها A sur tout est égal à E sur tout. باهي باش نخرج لهنا اون فاكتور في هذه وهذه نخرج اون فاكتور A exponentielle moins alpha t باش تقعد لهنا موان الفا بلس لهنا باش تقعد كي خرجت A exponentielle moins alpha t تقعد 1 sur tout. Voilà. Moins A sur tout égale à E sur tout. Donc, E sur tout indépendant de t, mais fiège t, c'est une constante. Donc, il y a une identification. Entre l'égalité. Donc, qui m'a dit E sur tout, c'est une constante. La constante égale la constante. ما فماش لهنا حاجة en fonction de t. معناتها هذا الكل اللي en fonction de t égale à 0. Donc, moins alpha plus 1 sur tout fois A exponentielle moins alpha t égale à 0 ou le moins A sur tout est égal à E sur tout. Ben, في l'équation l'oula حاجة أخرى زاد propriété أخرى qui caractérise les fonctions exponentielles. Donc, la fonction exponentielle متاع أي حاجة ديما elle est strictement positive. معناتها ديما positive et elle ne s'annule jamais. نجمش تلقى exponentielle égale à 0. Donc لهنا l'exponentielle هذايا il est différent de 0. ما نجمش يكون égal à 0. Donc بالطبيعة ال A زاد différent de 0. Donc عدد في عدد يساوي صفر معناتها سوا هذا يساوي صفر سوا هذا يساوي صفر لكن هذايا différent de 0. Donc هذا بركة égal à 0. Donc باش نلقاو من l'équation الأولى moins alpha plus 1 sur tout égale à 0. وفي l'équation 2 je fais simplifier par tout اللي هو un réel positif. Donc باش تقعد لي moins A égale à E. Si seulement si. Déjà لهنا نلقاو A égale moins E. Ça y est طلعنا A déjà. Donc A طلعت ومازالت تويك الألفا. الألفا égale كي تهز moins alpha à droite تلقى alpha égale à 1 sur tout. Voilà. طلعنا l'alpha. Donc finalement la solution de l'équation différentielle هذايا هي UC de t est égale. Donc نعاود juste توا A A اللي هي moins E facteur exponentielle moins alpha t معناتها exponentielle moins 1 sur tout fois t إلا moins t sur tout كيف هي بيدها moins 1. Autrement dit UC de t égale. Donc نخرج لهنا moins 1 en facteur من الريلاسيون ولا من l'expression هذايا كي نخرج moins 1 en facteur بالموان تولي بلس دونك تولي E ونقلب هذوما دونك تولي 1 moins exponentielle moins t sur tout. Voilà. Donc هذايا c'est la solution de l'équation différentielle en fonction de UC de t. معناتها de l'équation différentielle هذايا. باهي وقتاش نستعملوها الميثود الاولى هذايا؟ نستعملوها كي ديريكتومون من بعد ما نطلع ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو UC يقول لي ديتيرميني الوغ سا سوليسيون وما يعطيني حتى انديكاسيون. سينون هذايا بور لا بروميير ميثود. دونك اون فوا طلعنا ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو UC من بعديك ديريكتومون يقول لك طلع لي سا سوليسيون معناتها طلع UC دو تي وقتها مجبور عليك تخدم بالميثود هذايا. سينون فما دوزيام ميثود كي يقول لك فيريفيي كو يعطيها لك السوليسيون ويقول لك فيريفيها. دونك يقول لك فيريفيي كو UC دو تي يعطيها لك معناتها ريتها هذه اللي طلعناها توا يمدها لك هو يمدها لك ما يقولكش طلعها يمدها لك
E fois 1 moins exponentielle moins t sur 2 est une solution de l'équation différentielle. Donc, équation différentielle en fonction de UC de t. Donc لهنا مدلنا السوليسيون وقال لي فيريفيه انه هي صحيحه معناتها ان هي سي اون سوليسيون. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقيناها نحن شنو هي نعاود نكتبها. دونك اون دي يو سي سور دي تي كي نقول دي يو سي سور دي تي وال معناتها دي يو سي دو تي سور دي تي كيف كيف بلس 1 sur 2 fois UC est égal à E sur 2. Donc, on va vérifier l'équation différentielle en fonction de UC de T. Donc, on va vérifier que UC de T est la solution de cette équation. D'accord? Donc, on va vérifier que UC, elle vérifie cette équation. Maintenant, qui une partie avec UC égale la relation heavy, les E sur 2. Donc, nous avons dérivé de UC sur dt. La solution donnée par dt. Donc, je vais d sur dt fois e facteur de 1 moins exponentielle moins t sur 2. Donc, nous avons les propriétés dérivées. Donc, e c'est une constante qui est une constante de fonction fois dérivée par rapport à t de 1 moins exponentielle moins t sur 2. D'accord? Donc, nous avons e fois. Donc, dérivée de 1 qu'on a 0. Dérivée de la constante 0. Moins. Dérivée de exponentielle moins t sur 2. Donc, nous avons dérivée de moins t sur 2 par rapport à t. Donc, nous avons moins 1 sur 2 fois exponentielle moins t sur 2. Donc, قبل كعطيتكم الفورمول هذه نتاع الديريفي كتبت عندي اكسبونونسيال موان الفا تي نخرجوا الموان الفا. دونك لهنا الالفا بالنسبه لي انا هي موان 1 سور 2 خرجتها لبرا عندي موان من الاول خرجت موان 1 سور 2 عاود كتبت هذيك الديريفي نتاع اكسبونونسيال موان الفا تي en fonction de t. Donc égal e fois donc لهنا موان في موان تولي بلس 1 sur 2 fois exponentielle moins t sur 2. والبارونتيز لهنا ماش عنده قيمه. باهي نرجع تويكا لليكواسيون تاعي قلنا لازم يو سي هذايا ال فيريفي نوتر ايكواسيون ديفيرونسيال. دونك باش نحسب المومبر الاول نتاع ليكواسيون دونك دي يو سي سور دي تي بلس 1 sur 2 fois يو سي. دونك دي يو سي سور دي تي لقيناها او فوا 1 sur 2 و ال او sur 2 fois exponentielle moins t sur 2 plus 1 sur 2 fois EC UC اللي هي هذه. donc E fois 1 moins exponentielle moins t sur 2 نحسبوها لازمنا نلقاوها égal à E sur 2 باش تكون UC هذه vérifiée pour notre équation différentielle. donc باش نعمل un petit développement. donc باش نلقى 1 E sur 2 fois exponentielle moins t sur 2 plus développement, donc E sur 2 fois 1, maintenant E sur 2, عندي moins E sur 2 fois exponentielle moins t sur 2. Donc simplification par نفس العدد en opposé, donc تقعد لي E sur 2. Voilà. Donc كي عوضت ال UC بالexpression هذايا نلقاو الريزولتا نتاع المومبر الاول نتاع l'équation est égal à E sur 2. Donc on déduit que UC de t est égal E fois 1 moins exponentielle moins t sur 2 est une solution de notre équation différentielle en fonction de UC. معناتها l'équation هذه. d'accord. donc اللي نشدوه توا اول حاجه كي تبدا عندي l'équation différentielle هذه ساعه l'équation différentielle en fonction de UC DUC sur DT plus 1 sur 2 fois UC égale à E sur 2 avec taux égale R fois C. donc solution تاعها
هي UC de T est égal E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur 2. ولهنا كي يمد لك solution يقول لك vérifier انه solution هذه هي solution de l'équation différentielle. Donc directement on vérifie que UC vérifie cette équation. Sinon كان قال لك طول طلع على solution نخدموا بالميثود الاولانيه. باهي تويكا on va représenter graphiquement cette solution. Donc وباش نلقاو نورمالمون نفس الحكايه اللي لقيناها في البارتي expérimentale. Donc représentation graphique de UC de T. Donc ما حناش قلنا حنا اش لقينا UC de T il est égal à E fois 1 moins exponentielle moins T sur 2. هكا ولا؟ Ben, on va représenter graphiquement cette fonction en fonction du temps. ونحن كما قلنا في البارتي expérimentale لقيناها courbe croissante. من الزيرو تخرج حتى تولي ايجال ا او. راح اون فيريفي. دونك نشوفوا ترى ا تي ايجال ا زيرو. دونك يو سي دو زيرو ايجال. دونك نعاودوا تي بالزيرو. دونك او فوا 1 موان اكسبونونسيال دونك لهنا موان 0 sur 2 معناتها 0. دونك اكسبونونسيال 0 هي 1 1 موان 1 0 0 فوا او ايجال ا 0. دونك لهنا كي نحب نحطها الكورب نتاعي دونك هذه هي UC en fonction du temps. Donc temps en millisecondes, UC en volts. Donc l'N est 0. Donc pour T égale à 0, UC est égal à 0. Maintenant le condensateur est initialement déchargé. Ben, nous un point particulier. À T égale à tout. Pour T égale à tout. Donc UC égale, donc nous avons T tout. Donc E fois 1 moins exponentielle moins tout sur tout, moins 1. Qui تاخذ calculatrice 1 moins exponentielle moins 1 باش تلقاها 0,63 بالcalculatrice. Donc باش نلقاو 0,63 fois E. Donc supposons مثلا لهنا تو تنشوفوا في الاخر بالكل كيفاش نطلعوا التو. supposons هذه تو. Donc pour T égale à tout, UC est égal à 0,63 fois E. Donc مثلا هذه E. Donc تقريبا باش تكون لهنا 0,63 fois E. Donc هذا c'est un point particulier. تويكا لازمني بوان اخر مثلا وانا نشوف الكومبورتمون تاع UC au voisinage de plus l'infini. ما هكا ولا؟ اش معناتها au voisinage de plus l'infini؟ معناتها en régime permanent في نظام دائم. Donc en régime permanent نولي نحكي تولي UC هي الليميت lorsque T est envers plus l'infini في الاخر نتاع UC de T معناتها E fois 1 moins exponentielle moins T sur 2. باهي لهنا كي نعوضو T بالبلوس l'infini. Donc, باش تولي moins l'infini surtout تو c'est un réel positif معناتها moins l'infini. L'exponentiel في moins l'infini هو 0 كيف تنشوفوا في المات في اخر العام. L'exponentiel في moins l'infini هو 0 والexponentiel في plus l'infini هو plus l'infini. Donc وقت اللي t est envers plus l'infini هذه est envers 0 باش تقعد لنا E fois 1 donc égal à E. Donc en régime permanent كيما شفناها expérimentalement UC est égal à E. معناتها elle tend vers E مش égal elle tend تمشي لل E. معناتها لهنا الكورب كرواسونت وقت اللي t tend vers plus l'infini من الريجيم ترانزيتوار باش نتعداو الريجيم بيرمانون. دونك وين UC est égal à E معناتها الكوندنساتور se charge. Voilà.